بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة الصف الخامس الابتدائي، أهلا وسهلا بكم في الوحدة الثامنة. إن شاء الله هنبدأ الوحدة الثامنة النهاردة على خير مع بعض. زي ما احنا متعودين دايما بنبدأ بالأندكس بتاعنا، ديالوج وأسئلة مرتبطة بالديالوج وكوميونيكاسيون وجرامير. طيب نبدأ على طول على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني التويت اسمها لي مويان دو ترانسبور، اللي هي وسائل المواصلات. لي مويان دو ترانسبور، لي مويان دو ترانسبور. طبعا عندي ديالوج هنا ما بين منى وجاسمين. منى بتقول كالي تون مويان دو ترانسبور بريفيري، ايه هي وسيله نقلك المفضله؟ تمام. طيب وسيله نقلك المفضله، كلمه بريفيري دي او فيرب بريفيري خدناه كتير، مش اول مره ناخده. فيرب ايمي برضو خدناه بمعنى يفضل، وفيرب ايمي بمعنى يحب. فجاسمين بتقول لها جو بريفير لا فواتور، اي توا لا فواتور دي يعني عن العربيه، السياره، بتفضل السياره. تقول لها اي توا. منى قالت لها موا جو بريفير لو فيلو، بتفضل العجله، لو فيلو. جاسمين قالت لها كومون فاتو à l'école chaque matin، يعني ازاي بتروح المدرسة كل صباح. كومون vas-tu à l'école chaque matin. كلمات اللي محتويها الديالوج كلها خدناها، يعني كومون وفيرب aller vas-tu à l'école خدناها من زمان قوي. chaque matin دي اللي جديدة شوية، يعني كل صباح. منى قالت لها جو في à l'école او جو فيز à l'école، حابين نعمل ليزون نقراها صح. جو فيز à l'école en autobus، جو فيز à l'école en autobus، يعني بروح المدرسه بالايه، بالاتوبيس. باينه جدا طبعا كلمه اتوبيس قريبه قوي من الايه، من العربي. جاسمين قالت لها اي كومون فواياج تو افيك تي بارون، قالت لها وازاي بتسافري مع والديكي. فواياج فيرب فواياجي من افعال المجموعه الاولى بمعنى يسافر، وبارون يعني الوالدين. منى قالت لها جو فواياج افيك مي بارون اون افيون، يبقى كده ايه الرد واضح جدا اهو، بسافر مع والدي اون افيون. افيون اللي هي الطياره، افيون افيون. طيب جاسمين قالت بوركوا تو فواياج اون افيون، قالت لها انت ليه بتسافري بالطياره يعني. منى قالت لها جو فواياج اون افيون باسكو دي يعني لان، باسكو لافيون اي بلو رابيد كو لو تران، تقول لها ان الطياره اسرع من القطر. قالت لها اي توا كومون فواياج تو، وانت بتسافري ازاي بقى. جاسمين قالت لها moi je voyage en train parce que j'aime lire et bavarder avec les autres passagers. قالت لها moi انا جو فواياج بسافر en train بالقطر، بارسو كو اللي احنا لسه واخدينها فوق اللي هي دي، اللي هي بمعنى لان. جيم يعني انا بحب، يعني جيم يعني انا بحب، يبقى جيم يعني انا بحب. لير اقرا، بافاردي يعني ارغي او اتكلم، افيك لي زوتر باساجي مع الركاب الاخرين. اوتر يعني الاخرين، وباساجي يعني ركاب. يبقى بافاردي يعني يتحدث او يتكلم، يعني يرغي مش يتكلم بس، يقعد يتكلم كتير يعني. طب نبص بقى على الأسئلة. طبعا هقرا بس الأسئلة وانتوا بتشوفوا الإجابات موجودة عندكم في التكست. اسكو مونا ام فواياجي اون باتو، اسكو مونا ام فواياجي اون باتو، زي ما قلت لكم فيرب ام وفيرب فيرفري بيكرروا معانا على طول. اللي هو بيقول لي منى بتحب تسافر بالمركب. طبعا هنشوف الإجابة. كومون هنقول لا اما وي لا اما نو. كومون منى فاتالا ليكول شاك ماتان، يعني منى بتروح ازاي المدرسة كل صباح، موجودة طبعا واضحة جدا. افيك كي منى فواياج تال، يعني منى بتسافر مع مين، برضو واضحة جدا في التكست. بوركوا منى فواياج تال اون افيون، يعني ليه منى بتسافر بالطيارة، برضو الإجابة واضحة جدا في التكست. اسكو جاسمين ام ليغ اي بافاردي، هي ياسمين بتحب تقرا وترغي. هنبص نشوف مين فيهم اللي بيحب يقرا ويرغي. مي فغي او فو، حط بقى هنا صح او غلط. بيقول لي منى فا ليكول ا فيلو، اما تقول فغي يعني صح، لا اما تقول فو يعني غلط. منى بريفير لافيون، يعني منى بتفضل الطيارة. جاسمين بريفير لا فواتور، يعني جاسمين بتفضل العربية. منى ام فواياجي اون افيون، منى بتحب تسافر بالطيارة. جاسمين منى بارل دي مويان دو ترانسبور، بيتكلموا عن وسائل المواصلات. نشوف. طيب اوبسيرف بقى لي مو سويفون اي ريبيت لي، هنشوف بقى ايه اللي هو الفوكابيلار بتاع التكست او بتاع الدرس اللوسون. الفوكابيلار بتاعنا ايه؟ فوكابيلار تري سامبل. مثلا في عندي كلمة لا فواتور، لا فواتور، لا فواتور، طبعا باينه في الصوره عربيه. لو فيلو، لو فيلو الدراجه او العجله، لو فيلو. لو تران، لو تران. لافيون، لافيون. لوتوبوس، لوتوبوس. لا موتو، لا موتو. لو باتو، لو باتو. لو كاميون، لو كاميون، طبعا دي العربيه النقل اللي هي الكبيره. طيب نشوف بقى كده، بيقول لي ا دو ايكوت اي ريبون او فاتو شاك ماتان، يعني انت بتروح فين كل صباح. شاك ماتان جو فيز ليكول، كل صباح بروح المدرسه.
طيب الكوميونيكاسيون التاني بيقول لي او اليفو اون ايتي، بتروح فين في الصيف. اون ايتي nous allons à la mer، بنروح فين البحر. اون ايتي في الصيف nous allons à la mer، بنروح البحر. طيب سي où vont-ils le soir، هما بيروحوا فين بالليل. لو soir دي يعني بالليل. Le soir ils vont au cinéma. Le soir ils vont au cinéma. طيب دي comment vas-tu à l'école، ازاي بتروح المدرسة. Je vais à l'école en autobus. Je vais à l'école en autobus، بروح المدرسة بالأوتوبيس. شوف الجرامير بتاعنا، الجرامير فيرب الي على فورم افيرماتيف، يعني فيرب الي في المود المثبت، يعني جملة مثبتة مش منفية. زي ايه؟ زي مثلا ما اقول جو في à l'école، يعني انا بروح المدرسة. tu vas au club، يعني انت بتروح النادي. il va au parc، هو بيروح المتنزه، البارك اللي هو المتنزه. elle va à la mer، هي بتروح البحر. nous allons au cinéma، احنا بنروح السينما. vous allez au marché، ماشي، يعني انتم تذهبون الى السوق. كلمة مارشي يعني السوق، وجاي منها كلمة سوبر مارشي يعني السوبر ماركت. طب ils vont au musée، ils vont au musée. ils vont au musée يعني بيروحوا المتحف. elles vont à la plage، elles vont à la plage يعني هن يذهبن إلى الشاطئ. ده فيرب aller اللي هو جو في، tu vas، il va، elle va، nous allons، vous allez، ils vont، elles vont، وشفنا الإكزامبل عليه. بريبوزيسيون بقى مهمة جدا. بريبوزيسيون اللي هي حروف الجر اللي بتيجي مع فيرب aller، اللي هي ا و او و اون، لما اكون واخد وسائل مواصلات او رايح مكان. تعال نشوف كده مع بعض. بيقول لي فيرب aller بلس ا، اللي هي الا لازم يكون عليها اكسون بالشكل ده، زائد ليو اللي هو مكان. نوتي بيان، بيقول لي ا زائد لو، مفيش حاجه في فرنساوي اسمها ا ولو، بيحولوها لاو. او زي مثلا اقول il va à l'école، دي طبعا عشان مؤنث بتاخد ا لا، بس عشان كلمه ايكول بدأ بحرف فويال فخدت ايه ا ال ابوستروف، يبقى il va à l'école. طيب هنا بقى هنشوف حكايه الاو دي اللي هي بتيجي مع الاماكن المفرد المذكر. اول اكزامبل il va au marché، il va au marché، يبقى الاو بتيجي مع الاماكن المفرد المذكر، الا بتيجي مع الاماكن المفرد المؤنث، ا ال ابوستروف بتيجي مع الاماكن المفرد المذكر او مؤنث بس تكون بدأ بحرف ايه فويال. تمام كده. يبقى كده بالنسبه لليو اللي هو المكان يبقى بستخدم او او الا او ا ال ابوستروف زي ما احنا شايفين في الاكزامبل. طيب فيرب فواياجي بلس اون زائد موين دو ترانسبور، او حتى فيرب الي بلس اون بلس موين دو ترانسبور، يعني سواء فيرب فواياجي او فيرب الي او اي فيرب فيه حركه يعني. تمام. طيب الموين دو ترانسبور اللي بتاخد اون اللي هي الموين دو ترانسبور اللي احنا بندخل جواها، زي ما احنا قلنا قبل كده بنقرب الشرح شويه للناس عشان ما يتلخبطوش. اي وسيله مواصلات بتدخل جواها وتقفل الباب مثلا يبقى دي وسيله مواصلات بتستخدم حرف الجر اون. يعني مثلا العجله هل بدخل جواها واقفل الباب؟ لا طبعا، يبقى ما تاخدش اون. طيب الموتوسيكل ما ياخدش اون، السكوتر ما ياخدش اون، وهكذا. تمام. طيب في ناس بتتلخبط في حكايه المركب بالذات، يقول لي يا مسيو هو المركب واحنا بنخش جواها ونقفل؟ اقول له المركب بتاعه السفر بتبقى طبعا كبيره جدا وعامله زي الفندق العايم كده، بيبقى جواها غرف وتخش الاوضه وتقفل وكل حاجه. تمام. تبقى عامله زي الفندق بالظبط. لكن المركب الصغيره دي لا، دي يعني ممكن نقول باتو، ممكن نقولها اون باتو برضه عادي. ماشي. بس هي القاعده ان هي المركب الكبيره اللي ايه الناس بتخش جواها. اقول مثلا هنا il voyage en avion. لو انا عايز اقول مثال تاني اقول il voyage en voiture، il voyage en bateau، il voyage ele en احنا قلنا هنا en voiture و en avion و en bateau. تمام. مثلا il voyage en camion، برضه لو حبينا نقول اللي هي الكاميون اللي هي العربية النقل التقيل، وهكذا وهكذا. ماشي كده. طيب فيرب aller زائد زائد lieu زائد on زائد moyen de transport. يعني هنا قصدي يقول لك يعني ان هو عايز يجمع لك الجمله في الجمله كلها مكان كمان ومعاه ومعاه وسيله مواصلات. يعني هيبدا الجمله بمكان، المكان طبعا احنا متفقين ان هو بياخد ومعاها ايه اخواتها اللي هو لو اللي هي او، والا ال ابوستروف، واون او برضو بتيجي للايه الموين دو ترانسبور. يعني ازاي؟ هقول مثلا il va à l'école، ادي كده الايكول مكان يبقى اخد ال ابوستروف عشان كلمه ايكول بدا بحرف فويال. وبعد كده اون اوتوبيس عشان الاوتوبيس هنا موين دو ترانسبور وسيله مواصلات فبتاخد اون، بتاخد اون زي ما اتفقنا، بتاخد اون. يبقى il va à l'école اون اوتوبيس. ممكن نغير الجمله دي نقول مثلا جو في او كلوب، بدل ال ابوستروف هناخد او اللي هي دي كده اهو. يبقى il va au club مثلا en voiture، راح الكلاب بالايه بالسياره. الجزئيه بتاعت الاكسبريسيون اكريت يا جماعه
نقراها مع بعض. mon ami منى aime voyager en voiture ou en train, mais elle préfère l'avion quand elle va hors du pays. Pour jouer, elle aime le vélo ou le scooter. Elle va à l'école en auto. Auto اللي هي autobus. Mais moi, j'aime voyager en avion avec ma famille. طبعا هنا بس في غلطة مطبعية، هي مونامي هنا هتبقى في والمون دي زيادة، يبقى هنا في حرف والمون دي هنشيلها دي زيادة، يبقى مونامي منى صديقتي منى ام بتحب فواياجي تسافر اون فواتور، بتحب تسافر بالعربية، او اون تران بالعربية او بالقطر يعني. مي ولكن مي دي يعني ولكن بتيجي كتير. ال بريفير لافيون بتفضل ايه؟ الطيارة. كونت الفا اور دو بيي بتفضل الطيارة لما بتكون عايزة تسافر بره البلد، طبعا عشان المسافات بتبقى بعيدة فالطيارة بتبقى أريح شوية. بور جوي عشان تلعب، جوي ده خدناها قبل كده عشان يلعب، عشان تلعب. أليم لو فيلو بتحب العجلة، أو السكوتر بتحب تلعب بالعجلة أو بالسكوتر. الفا ليكول اونوتو يعني بتروح المدرسة بالأتوبيس، طبعا كلمة أوتو دي تبقى اختصار كلمة أوتوبيس. طيب ميموا ولكن أنا جيم فواياجي اون افيون بحب أسافر بالطيارة افيك ما فامي مع عائلتي. تمام كده؟ طبعا نحاول بقى نكتب طبعا زي الجمل اللي فوق دي، او نحاول نجيب جمل حتى من عندنا تبقى ممتازه جدا. كده نكون وصلنا لنهايه الدرس ان شاء الله، اللي هي يونيتي 8 لمعاينه ترانسبور. اتمنى يكون الدرس سهل عليكم، لو في اسئله انا معاكم، واشكركم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.